الله يصيبك يا زمان الانفتاح، أخطيت في حق الشعوب الكادحة، تهدرت الأخلاق والمعروف طاح، في سوق الأسهم والبنوك المانحة. التجربة اما فشل ولا نجاح، وفرق بين الفاشلة والناجحة. الفاشلة كتبني يذروها الرياح، والناجحة تبقى بكفة راجحة. والناس ما بين المحرم والمباح، أما تجارة خاسرة أو رابحة. واحد يحصل لقمته بعد الكفاح، يطعم حلاوتها ولو هي نافحة، يطعم حلاوتها ولو هي نافحة. واحد يكلها باردة من غير راح، لا طعم فيها لا حلا لا راحة، ذي ما يوردها على العذب القراح، يصبر على مر الكؤوس المالحة. ووجه ما شفته في الايام الشحاح، خله يولي في السنين الناقحة. مرة يضيقها وهي حالة فساح، واحيانا يفقدها وهي في صالحة. المرجلة ما هي لمن خذها سفاح، يا ذي حملت الكبر غيرك طالحة. من باح عرض الناس عرضه يستباح، ومن جرح غيره لقيله جارحة. الذيب يحذر لسمع حوله نباح، والثعل تعميه الكلاب النابحة. والطير لا قد صار مكسور الجناح، يصبح فريسة للطيور الجارحة، يصبح فريسة للطيور الجارحة. ومطواها الليل يجلح الصباح، وما نراه اليوم غير البارحة. الله يصيبك يا زمان الانفتاح، أخطيت في حق الشعوب الكادحة. تهدرت الأخلاق والمعروف طاح، في سوق الأسهم والبنوك المانحة. هذا معه فيروس والثاني لقاح، وكل من ماسك بيده لايحة. يصوت جمعه على حضر السلاح، ما ندري إلا والبنادق قارحة. يا مجلس الأمن انتهى عهد المزاح، الخوف واحد والنساب متراوحة. زمان كان الخوف من غزو الرباح، واليوم يا خوف العناب من شارحة. ما عاد شي حاجة لقلاب الجراح، من ما تبان نقرأ عليه الفاتحة. عجينتك يا عاشق الغيد الملاح، لابد تاكل هانية أو ناجحة. إن كان لك وجهة نظر ولا اقتراح، مش شرط تكتب لي ملان الصفحة. بعض المسائل عقدها مثل النكاح، وبعضها في كل وادي شارحة. المعذرة والعفو منك والسماح، يا ذي توضحها وقد هي واضحة. ذي ما يحاسب للفشل قبل النجاح، لابد يتكبد خساير فادحة، لابد يتكبد خساير فادحة.